رجعنا وياكم حبايب قلبي انتو. اليوم حلقة جديدة، موضوع جديد، حلقة جديدة، موضوع جديد. نفتر اليوم بالشوارع وواحد الشوارع، لكن لقينا انه اشخاص اثنين يتحركون، ما عرفنا شنو السبب، بس بعدين عرفنا السبب. السبب شنو؟ لا، عرفنا انه السبب انه هذا الشخص وهذا الشخص يتعاركون على موضوع الشرب والحبوب. واليوم استضيفناهم وسوف نعرف ما الذي يدور، ما الذي يتداول، ما الذي يحدث. والان معنا بطل الشرب انس، يتفضل معنا انس المرتاح. حبيبي حبيبي حبيبي، ممكن نعرف انتم ليش تفضل الشرب على الحبوب؟ عمي اكل كنت محلفني. كاميرتك هنا او عيونك على الكاميرا يا عفو عفو حبيبي عفو. بصراحة إيه؟ أنا من أشرب نسم نسم يا الله، ارتاح وكش كش كش يصير حلو بعيوني. زين ليش؟ شنو السبب اللي كنت تتعارك قبل شوية انت على موضوع الشرب وانت على موضوع الحبوب؟ هذا يقول له الحبوب احسن، هذا يقول له الشرب احسن، ليش؟ عمي والله العظيم هذول يكبسلون او كل ما يفتهمون. ليش؟ يا اخي ماكو اطيب من الشرب، هذا يبلع له حبايه ناشفة. نعم. كل شيء ما يستفاد. اكلك كنت محلفني، جاي اقول لك الشرب من تشرب تقعد يمك بطلك. نعم. تسمع سعد الحلي، الله، تسمع ياس خضر، الله علام الجميل، الله. مرات تطبق عندي اسمع اسمه هذا محمد السالم، محمد السالم ماشي هذا. نعم. لا هذا خاف سعد جابر. الله الله. هذا الشاب راحت عيناه مع ضربتي، قام يشرب من ورائك. ونستخدم الان او نرحب بالشخص المناسب انه الذي يبلع حبوب وليكبسل، اسمه اشقر زيونه. انتشر في الفترة الاخيرة بعنوان اشقر زيونه او بلقب اشقر زيونه، لانه اخذ لقب وشاح حلو بغداد في مهرجان حلو بغداد. يلا نروح له، اتفضلوا يا اخونا اشقر زيونه الملقب او اسمه مصطفى. عينك على الكاميرا رجعان. حبيبي حبيبي ليش تفضل او ليش عرفت انت قبل شوي تو هذا على مود الشرب؟ خلاص حبوب راحة نفسية. ليش؟ اي؟ حبايه بلع حبايه واخذ وراها سنيكرز، انسى الدنيا. تعرفوا قبل شوية بمناسبة الحبوب والشرب. حبيبي الشرب مثل حبوب الصفن. خيم جديد عليك. خيم جديد وانت سكران. خيم جديد عليك. حبيبي انت سكران، انت سكران. كسرت انت كعش ادري بالك. لا صيح عليك. سب امي ولا سب صيح عليه، صيح عليه خوش. حبيبي صيح عليه. حبيبي انا اقول لك شلون حبوب احسن. اي سولف لنا. نزلوا بيت شعر عليها. نعم. عصفا وافكر بيك والمزه فستق. نايم شارب الطين حسبالي فندق. بهاي انا صحيح. لا الحبوب احسن. مكبسل. اقتنعت انه الحبوب احسن؟ لا. تعاقع كان هابط مالتك كرون برازيلي. جيبور جيبور جيبور. اكل حبوب. ما بلع ناشف، متعود على الجيبور. بلع مبلل. لا يا حبيبي. حبيبي شرب مثل ما تعرفون يعني لحد هسه يتناقشون، هذا يقول له انه الحبوب احسن وهذا يقول له انه الشرب احسن، بس انتم شو تقولون؟ ما نعرف انت شنو رايك هسه لحد هسه؟ حبوب حبوب احسن. حبوب احسن، شنو السبب؟ حبيبي بقى. خذ حبايه. خذ الحبايه. شنو الوضع؟ شنو؟ اعطينا اعطي حلا اعطي حلا. بس شايف. ابلع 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 ابلع. بعته اخوي بعته. شوي انتظر وسعد راس ولا طن. هسه اخذت الحبايه شنو شعورك؟ والله يا اخوي طفيت بالزايد. يعني عجبتك؟ اي والله. زين هسه انت ليش ما تجرب الشرب بما انه جرب جرب. ما احبها ما احبها. جرب خاطر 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 حبيبي اعطيها حبايه خلي جوج عيب. اطلقها. تشرب لو اطلقها. خاف احب خاف احب. احب وتعوف حبيبتي مثلك. اتخاف لا تخاف. يا هي شاب تعوف حبيبته. تشرب ولا اطلقها؟ تطلقها شنو؟ اطلقها. طلقها. اشرب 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 اشرب. اخي ما احبه ما احبه. اشرب اشرب يا اخوي. اتبع احبه علي، لا احبه علي، احبه علي. ما احبه. اخوي شنو هيك؟ شو مروه شو قهوة هذا؟ يا اخوي رعلتم يا اخي، بس قل لي هو احسن الحبوب لو الشرب. شوي شوي جالس عاد. كان الحبوب. هسه انت شنو، انت الحبوب احسن لو الشرب؟ حبوب طبعا. انت مو قلت شرب؟ لا، حبوب. وانت؟ حبيبي، الشرب احسن. لك شرب، لك شرب، لك قبل شوي تتعاركون على الحبوب والشرب، انت شنو؟ حبوب. مو قلت الشرب؟ وانت؟ الشرب. يعني هسه اعزائي المشاهدين، ننتهي الى نهاية العركه، الى نهاية الكتلة. الشرب احسن. لا، الحبوب احسن. انت ايش تقول؟ الشرب. لا، الحبوب. الشرب شنو؟ راح يتعاركون. انت حبيبي، مو قلت الشرب؟ تضحك عليه. اقول لك الشرب. زين، اعزائي المشاهدين، نلتقي للمذيع في الاستوديو وجمال الله.